السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة طبختنا غير مع الشيف محمد صبري. اليوم هنعمل لكم وصفة جديدة يا جماعة، وصفة سهلة، كروم بورليه. يلا بينا يلا بينا. ورجعنا لكم تاني من جديد بوصفة جديدة من المطبخ الفرنسي، الكريم بورليه. وصفة سهلة ولذيذة في نفس الوقت. إذا دخلنا المطعم الإيطالي بنلاقي في المنيو كريم بورليه، إذا دخلنا المطعم الفرنسي بنلاقي في المنيو كريم بورليه. مكوناتها طبعا صفار بيض، كريمة، حليب، وسكر وفانيليا. بنبتدي نفصل الصفار عن البياض. ادي طبعا 4 من صفار البيض، وبننزل عليهم بالسكر وبنخلطهم بسرعة. ادي طبعا السكر، بنبتدي نخلطهم بسرعة على اساس نوصل لمزيج كريمي. طبعا المكونات يا جماعة موجودة في صندوق الوصف. ادي المزيج الكريمي اللي احنا عاوزينه. الوصفة بتعتمد على تكات معينة يا جماعة. ادي طبعا معانا حليب، معانا كريمة، ومعانا طبعا فانيليا. اهم حاجة يا جماعة هنا ان الحليب والكريمة ما يوصلش لدرجة الغليان، يكون دافئ ما يوصلش لدرجة الغليان. هننزل بالمزيج البيض طبعا، لان طبعا لو وصل لدرجة الغليان بيخرز معانا. ادي نزلنا بالمزيج وبنضربه بسرعة على اساس ما يخرجش معانا. دلوقتي المزيج بتاعنا كريمي خفيف. هنبتدي نصفيه، وبعد ما نصفيه نحطه في القوالب بتاعته. متنسوش الاشتراك في القناة يا جماعة، تفعيل زر الجرس. اي استفسار واي حاجة اكتبوا لنا في التعليقات. صبينا المزيج في القوالب الخاصة بها، هنحطها في صينية بايركس، ونضيف عليها طبعا في حمام مية، ونضيف عليها مية سخنة. لازم المية تكون سخنة يا جماعة. ادي مزيجنا جاهز، هنحطه في الفرن درجة الحرارة 160 درجة لمدة 50 دقيقة. وصفتنا جاهزة يا جماعة، باقي التكات الأخيرة. بعد ما طلع من الفرن حطيناه في التلاجة لمدة ساعتين، طلع بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. بنبتدي نضيف عليه السكر، ونبتدي عملية الحرق
السكر زي ما حضراتكم شايفين كده. دي طبعا اهم التكات في الوصفه. وصفتنا جاهزه يا جماعه، ان شاء الله تعجبكم. يا جماعه اللي ما عندوش مسدس البوري ممكن يحط عليه سكر ويحطه في الفرن ويشغل الشوايه عليه، هتطلع نفس النتيجه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.